Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chers élèves, j'espère que vous allez bien, ainsi que vos familles, vos proches et vos amis. إذن أتمنى أن تكونوا بألف خير أنتم وكل تعزون من أقاربكم ومعارفكم. إذن je suis très ravi de partager avec vous mes connaissances en mathématiques. إذن أنا جد سعيد لأتقاسم معكم معارفي في مادة الرياضيات. إذن لازلنا ندرس هذا الكتاب الذي هو l'univers plus en deuxième année maths. إذن وصلنا إلى الصفحة. Dans la page 97, on a l'exercice 23 qui dit tracer un triangle ABC tel que ABC est égal à 110 degrés. L'angle de sommet B est égal à 110 degrés. AB est égal à 7 cm. Le côté AB est égal à 7 cm et le côté AC est égal à 6 cm. أول حاجة غادي نديروها غادي نرسموا لو كوتي AB اللي فيه 7 سم بنرسموه بالمسطرة. ثم بعد ذلك on va prendre notre rapporteur اللي تسميوه ثم نصف دائرة بترسموا هذه الزاوية 110. ثم بعد ذلك نرسموا هذا الكوتي اللي هو AC تيكالا 6 سنتيمتر. إذا غادي تشوفوا كيفاش غادي نرسموها. إذا تركزوا معايا مزيان. إذا عندنا on va écrire l'exercice 23 dans la page 97. Je trace un triangle ABC tel que l'angle ABC est égal à 110 degrés. AB est égal à 7 سنتيمتر. أول حاجة غادي ديروها هو ترسموا هذه القطعة اللي فيها 7 سنتيمترات. غادي ديروها هكا بالمسطرة، تاخذوا 7 سنتيمترات ديالكم وترسموا هذا الكوتي AB. إذا تنرسموه هو الأول. ثم بعد ذلك on va prendre notre équerre رابورتور ديالنا اللي هو نصف دائرة، وتنديروا النقطة ديالو هنا في الوسط ديالو هنا، وتنمشيو حتى ل 110. تتبان لكم هنا 0 10 20 90 100 110. إذا تنرسموا الزاوية، تندير واحد الخط هنا وتنمثلو. ثم عندنا كاتبين لينا هما لو كوتي بي سي تيكالا 6 سنتيمتر. إذا هنا ماشي هما كاتبين لنا في الكتاب كاتبين لنا اسي، ولكن ماشي اسي، راه هي بي سي. اذا خاصكم تصحوها. اذا بدير كوتي بي سي تيكالا 7 سنتيمتر، وغادي نرسم 6 سنتيمتر. هي كتبتها هنا صحتها بهاد النقطه كاتبين هما ا، وانا كتبت بي سي لان الا درتي اسي ما غاديش يتلاقاو. اذا ثم بعد ذلك ترسم هاد الكوتي، تلقى فيها تقريبا غنشوف شحال تقريبا فيها 11 سنتيمتر تقريبا ولا 10 ونص. إذا هذا هو التريونغل ديالنا. ثم قالك كونسترويغ لورتو سونتر. ملي تيطلبوا منك دو كونسترويغ لورتو سونتر، غادي دير لي سيتسمو لي اوتور، يعني الارتفاعات ديالو. كاين الارتفاع ثلاثه الارتفاعات. الارتفاع الاول تيمر من لو سومي بي، وتنعرفوا هذا التريونغل سي ان تريونغل اوبتي اونغل عنده زاويه منفرجه. ما معنى زاويه منفرجه؟ عنده زاويه كبر من 100 كبر من 90 درجه. متى تكون عنده زاويه كبر من 90 درجه لورتو سونتر ديالو تيكون خارج المثلث. اذا غادي نكون متوقعين بانه غادي يكون خارج المثلث. اذا تناخذوا سميتو ليكير ديالنا اللي هو المثلث، وتنحطوه هكا، تنديرو هكا باش يكون متعامد مع هاد القطعه سميتو هنا. اذا تشوفوا هو متعامد مع القطعه اسي، وتيمر من بي. اذا خاصو يكون تيمر من بي، يكون متعامد مع سميتو. اذا حنا درناها. ثم بعد ذلك تنشوفوا تنمددوا هاد لو كوتي بي سي. نمددوه تيبان لكم بان درنا شي شريطات هنا، مددنا هاد الخط هنا. اون ا برولونجي لا droite بي سي بور تروفي لا هوتور كي ايسو دو ا اللي تتجي من ا. اذا ملي تنمددوا هذاك الخط، تناخذوا الرابورتور ديالنا ليكير ديالنا اللي هو المثلث، تناخذوا هكا وتنديروا سميتو متعامد مع هذه القطعه، لانه لا هوتور اللي بتجي من ا تتكون متعامده مع القطعه المقابله لها. اذا شنو هي القطعه المقابله ل ا؟ هي بي سي. اذا تنمددوها وتنجيبوها تتكون متعامده معها. اذا لا هوتور باس، هاي تتبان لكم لا هوتور فا باسي دو ا، تدوز من ا وتتكون متعامده مع الكوتي المقابله لها اللي بي سي مددناها. اذا وتنمشيو تنمددوا هذاك الخط حنا درنا باللون الاحمر، وتيتلاقى مع سميتو لا هوتور اللي جايه من بي. اذا كاينه لا هوتور اللي جايه من ا وجايه من بي، وتيتلاقاو في هذه النقطه اش اللي تتسمى لورتو سونتر دو تريونغل ا بي سي. اون باس مانتونون ا ليكزارسيس 24. اذا عفوا ليكزارسيس 24 تتشوفوه تما قدامكم. قال لك اون دون لا فيغور سويفونت عطاونا بي اي تيغال ان اي
من بي حتى لإي تتساوي لان إي، يعني هاد النقطة هي سميتو لو ميليو ديال هاد لو كوتي بي ان. ثم عندنا ان ام جي ان ام جي، هي ان ام جي تساوي لينا جي ام بي. اذا هذيك لا دغوات اللي جايه من ديزا من جي تتسمى لا بيسيكتريس. ريكوبي اي كومبليتي، اذا انت قال لك نقول واكمل. دون لو تريونغل بي ان واش عندنا لا دغوات ام كا اش تتسمى، اي ثم كذلك لا دغوات ام جي. اذا بغيت تكتب انت ليكزارسيس ديالك هو هذا. اون ا بي اي est égal à NI et NMG est égal à GMP. إذا كيف رسمناها هنا، هاني عاودت رسمتها مرة أخرى. إذا بغيت جو recopie je complète dans le triangle PMPN MPN la droite MK et la hauteur menée par M et la droite. إذا أول حاجة هاد لا hauteur MK تتبان لكم لا droite MK هي جي MK، يعني ما دايزاش من الوسط، دايزة فقط متعامدة جاية من M ومتعامدة مع لو كوتي بي ان. هذه تتسمى لا هوتور. لا هوتور تتجي فقط جايه من الراس ديال واحد من رؤوس المثلث، وتتكون متعامده مع القطعه المقابله لها، ماشي بالضروره تدوز من الوسط. اذا هذه تتسمى لا هوتور. اذا سميناها لا دغوات ام كا اي لا هوتور موني بار ام، اذا جايه من ام. عندنا لا دغوات ام جي. هاد ام جي قالوا لنا لاحظوا ام جي تتسمى لا بيسيكتريس. علاش سميها لا بيسيكتريس؟ لانه كتبين لنا ان ام جي تيكال جي ام بي. اذا لا دغوات اللي تتجي تتقسم لنا الزاويه اللي كاينه في الاعلى تتقسمها على جوج تتسمى لا بيسيكتريس. بغيت تكتبوا نتوما ام جي اي لا بيسيكتريس. اي لا دغوات او اي، هذيك لا دغوات اللي جايه من الراس، جايه من من ام وتتمرر من لو ميليو، ماشي بالضروره تقسم الزاويه على جوج، تتسمى لا ميديات عفوا ماشي لا عفوا ماشي جايه من الراس، جايه فقط من او. كون كانت جايه من ام ودايزه من اي تنسميوها لا ميديان. اذا مادام هي فقط متعامده، تلاحظوا هاد الخضراء جايه دايزه من او ودايزه من اي، ولكن متعامده مع القطعه ودايزه من الوسط ديال القطعه بي ان. اذا فهي لا ميدياتريس. اون باس مانتونون على ليكزارسيس 25. اذا ليكزارسيس 25 تتشوفوه تيقول لك pour chacun des triangles suivants. Pour chacun des triangles ci-dessous, situez mentalement le centre du cercle circonscrit et précisez s'il est à l'intérieur ou à l'extérieur. إذا دي هنيا غادي نشوفوا مثلا هذا التريونغل هذا A B C تيبان لنا بأنه سي ان اوبتي أونغل، سي ان تريونغل اوبتي أونغل، يعني عنده زاوية منفرجة. إذا فين الزاوية المنفرجة؟ كاينة في بي. هاد بي فيها الزاوية ديالها أكبر من 90 درجة. إذا لا سميتو لو سونتر دو سيركل سيركونسكري بيكون à l'extérieur، بتكتب فوقو à l'extérieur. بالنسبة لهاد التريونغل فهو تريونغل عادي، لي زونغل سون توس ايغو، يعني جميع الزوايا ديالو فهي حادة، يعني أقل من 90 درجة. إذا لو سونتر ديالو بيكون في الوسط. إذا بين كتبوا نتوما بغيت ترسموا بحال هكا جو ريبرودوي، وبغيت تكتبوا تحت هذا à l'extérieur. شنو اللي بيكون à l'extérieur؟ هو لو سونتر دي سيركل سيركونسكري، يعني اللي غادي يكون في الخارج هنا ولا هنا في الخارج. ثم هنا بالنسبة لهذا بيكون في الوسط ديالو. On va continuer maintenant l'exercice 25 قال لك reproduire la figure et utiliser le quadrillage pour déterminer le centre du cercle circonscrit de chacun des triangles. إذا قال لك عاود نقل هذوك انطلاقا من التربيعات اللي عندك انت، غادي نحاولوا نرسموهم وبغينا نبينوا فين تتواجد لو سونتر دو سيركل سيركونسكري، يعني أين تتواجد مركز الدائرة التي ستحيط بالمثلث. إذا ها هو كيف تشوفوا هنا ليكزارسيس 25 قلنا قبيله بتكون هذه خارج على الاكستيريور، هذه على الانتيريور في الداخل. اذا حنا حاولنا نرسموه، تشوفوا كيفاش رسمناهم. تناخذوا المسطره ديالنا ولا سميتو المثلث ديالنا. اذا اللهم ما قالكش بالضروره ما تستعمل مسطره ولا البركه، قال لك المهم حاول ترسموا. اذا هذا باش نعرفوا السونتر دو سيركل سيركونسكري تنستعملوا لا ميدياتريس، يعني وسط القطعه. هذه القطعه بي سي تندوزو الوسط ديالها. اذا تلقاو الوسط ديالها لو ميليو ديالها هو هنا، ثم تنديروا الزاويه تكون هذا الخط اللي تمر من الوسط يكون متعامد معها ودرناه باللون الاسود. ثم كذلك في الجهه الاخرى القطعه ا بي تنقلبوا على لو ميليو ديالها اما بالمسطره ولا بالكومبا. ملي تلقاو تنديروا واحد الخط متعامد معها هو، والبلاصه فين تيتلاقاو هاد الخطوط المتعامده واللي تتمر من الوسط، يعني تتسمى لي ميدياتريس. هذاك لو بوين هو
او. هذاك لو بوان هو لو سونتر، يعني مركز الدائره كيف تشوفوا، وتيمر تيكون محيط بالدائره، يعني تيمر من الرؤوس ديالها وتيحيط بها كامل حتى تكون المثلث تيكون عفوا الدائره تكون محيطه بالمثلث. كيف تشوفوا عندنا لو بوان ا تيكون من الدائره، نقطه من الدائره، ب كذلك والسي. بالنسبه لسميتو الاخر، بالنسبه للحاله الثانيه او دي اف، اذا قلنا هو جميع الزوايا ديالو زوايا عاديه، زوايا حاده، اذا في السونتر ديالو تيكون في الوسط. اذا تنديرو كذلك هنا لي ميدياتريس ديالو، وسط القطعه الاولى اللي هي اف دي، ثم وسط القطعه دي او، وتنديروهم تنمرروهم تلقاو البلاصه فين تيتلاقاو. هذاك هو المركز ديال الدائره التي تحيط بالمثلث، والتي تسمى لو سونتر دو سيركل سيركونسكري او تريانغل اف دي او. On passe maintenant à l'exercice 26. إذا نشوفوا l'exercice 26 اش تيقول لينا. L'exercice 26 dit le triangle ABC étant donné، إذا عطاونا هذا التريانغل، قال لك écrire un programme de construction du point O. قال لك بين لنا واحد البرنامج كيفاش بترسم لنا لو بوان او هذا ولو بوان او، vérifions les conditions indiquées sur la figure. اشنو هما يعني الشروط اللي كاينه في لا فيغور؟ اول حاجه تنشوفوا بانه عندنا هاد النقطه جات في وسط المثلث، ثم عندنا هاد الجزء، هاد المسافه من بي الى او تتساوي المسافه من او للسي، وكذلك من او لا. اذا غادي نشوفوا كيفاش غادي نكتبوا. غادي تكتبوا نتوما ليكزارسيس 26. considérons un triangle ABC او درنا vérifions le codage، يعني التشفير ديال سميتو الصوره اللي عندنا، سيتادير اون. اذا من خلال داك التشفير اللي عندنا داك الكوداج، او اي لو سونتر دو سيركل سيركونسكري، بما انه تيتواجد على نفس المسافه، اذا هذا بيكون السونتر ديال السيركل اللي بيحيط بالدائره. سولا فيو دير كو او اي لو كونكور دي ميدياتريس، هذا تعني لينا بانه هو ملتقى، يعني وسط القطع. هاد القطعه الا درنا الوسط ديال القطعه ديالها تيمر منها، ها هو الوسط ديالها مثلا هنا، اذا المتعامد معها تيمر من او، كذلك الوسط ديال القطعه ا بي تيمر من او، والوسط ديال القطعه ا سي تيمر من او. اذا تنقولوا او اي لو سونتر ولا لو كونكور دي ميدياتريس كي باس بار لي ميليو دي كوت، يعني يمر من وسط القطع. اي بويسكو او اي لو كونكور دي دروات كي باس بار لي سومي، cela veut dire que او اي لو كونكور دي ميديان، اذا كذلك فهو لو كونكور دي ميديان اي دي هوتور. علاش الكونكور دي ميديان؟ لانه بغى يمر من الوسط وتيجي من لي سومي، هذاك اللي تيجي من لو سومي وتيمر من الوسط يتسمى لي ميديان. اذا كذلك فهو سميتو، وبما انه تيبان لنا بيكون متعامد فهو لو كونكور دي هوتور. بتكتب cela ne peut être possible que dans le cas d'un triangle équilatéral. اذا هذا لا يكون الا في هذه الحاله على حسب هذه الصوره اللي عطاونا هنا، ما يمكن تكون الا في المثلث المتساوي الاضلاع، اللي تيكون عنده الاضلاع بثلاثه متساويين. هذه الحاله اللي كاينه في هذه الصوره هكا. وهكذا نكون اجبنا على التمرين 26. اتمنى ان تكونوا قد استفدتم. اذا اعجبكم الفيديو بارطاجيوه مع الزملاء ديالكم، ونلتقي في فيديو قادم ان شاء الله تعالى. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.